نزلوا في الاول نقلاك في كوزينت نتمغرس. مدام، صباح خير. الساكنة عالسلامة. ينم المقام كيف نور مقام كيف نور la maman de باهية. صحة. ربي يبارك فيكم. مثلا الساكنة الوعدة ثم قران داكينا في مغرس باهية et ses sœurs et toute sa famille et sa maman يا غدي تتقن الوعدة notre باهية de Belgique على روح الفقيد، على روح المرحوم بابا السنت ارقزيم، الله يرحمه. ام كيسقر؟ محمد. محمد. محمد السايب. ربي يرحم محمد وان شاء الله صدقه مقبوله. ان شاء الله. ان شاء الله نفن الرحمه، ان شاء الله نفل الجنه يكونوا اذا ربي يطول عمركم. الله يعز. مدام، باش ال menu الساكي؟ Donc, on a du riz, باش السعم؟ ça arroz الروز. avec du sauté, ça fait hors d'œuvre, un peu de poulet. C'est إن شاء الله, donc, vous pouvez voir là. Alors, comme la voyez, شوية تمشطح تفهم. Donc on a du riz, on a de l'haricot, on a du poulet, on a de l'hors d'œuvre, on a الفلفل، c'est indispensable, et le poulet داكينا. الله الله الله، نعاون، c'est du 5 étoiles. حق ربي c'est du 5 étoiles. C'est du 5 étoiles. Il y a le chef qui va vous expliquer. Chef اني madame chef الزفلة مدام عسلامة ينم يخشي شاكي قوثيلان عسلامة ينك نواسف وقينا اذ بو مهدي كمينا مدام ذاكينا نواسف. الله يبارك. مقال لك la planète مغرس داشي تجمع ذاكينا اك les communes، les 27 villages نواسف داشي قلنا ساكينا مدام. l'haricot l'haricot vert. sauté، les carottes séchées. الله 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 الله. ça le poulet، les salades، ça le poulet rôti. والله c'est du 5 étoiles، c'est du 5 étoiles. chantier كينا نتمغرس. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. مدام، صدقه مقبوله encore une fois على روح الفقيد امغاريم، ربي يرحمه، دا محمد محمد et puis محمد سعيد، محمد سعيد votre papa، ربي يرحمه.